السلام عليكم جميع متابعين الكرام أينما كنتم. أشكركم جزيل الشكر على متابعة القناة، جزاكم الله كل الخير، ربي يرضى عليكم، آمين يا رب العالمين. عليه أفضل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم 2/13/10 من عام 2025، الصبح طلعت جولة سويت. أول رحت على مكان Section 8 وبعدين كملت ورجعت على مول، قلت شوية نطلع نغير الجو على ماركتات من الألبسة والغراض، نباوع شوية على مود شي نرتاح من قعدة البيت ضجنا. وهذا الأشجار كلها محضرينه على الشهر هالوين، اكو هنا ومناسبات هنا أريزونا توسان، وجميع داخل هذا الدولة USA كلها مناسبات وأعياد بعد من وغادي. وبعدين كملت تصوير هنا، رحت على مكان مال ألبسة شوي اشتريت جاكيتات، وهذا Macy's شركة عالمية كبيرة، وهالمكان الفوق كله يعني أشياء مناسبة ورخيصة مو غالي، الألبسة كلها مو غاليات زين. أما تنزل جوا هذاك الألبسة كلها غالي، غراضهم كلها غالي. المهم شوية افترينا واشتريت فد جاكيت، كملت خلصت و سعر مناسب رخيصة مو غالي، يعني أقل ما يعني $25، ورجعت للبيت.